عار. واحد باله بالصبي وواحد باله بالبنت وواحد باله يجيب بسينه يربيها، مش قادر يربي بسينه. بين العرض والطلب سائل منوي للبيع. بنوك البذرة موجودة بلبنان، موجودة وبالسر. استعد برع بالسائل المنوي تبعي. التلميذ قبض $50 مقابل بذرته، انت قد ايه دفعت مقابل تحصل على بذرة هذا التلميذ؟ الصبي أخذ أخته. من بويضات سيدة أخرى سينمو في أحشائها لتسمع أخيرا كلمة ماما. أخذوا مني أول عملية 20 بويضة. بمستشفيات معروفة، إيه؟ بمستشفيات بالعاصمة، إيه؟ مستشفيات كبيرة. إيه؟ الله لا يسامحه إذا عامل فيه شيء. شو ممكن يكون عامل فيه؟ يمكن اعطيوه لحدا ثاني. نحن بلبنان عم ينعمل السبعة وذمتها. هيدي صرخة ختام اليوم، لمين توجه؟ إلى وزير الصحة، إلى نقيب الأطباء، إلى مين دكتور؟ أحمر بالخط العريض مع مالك مكتبي، الأربعاء 9:30 المساء على LBC International.